السلام عليكم ورحمه الله. كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم غادي نصوبوا وصفه جديده، المملحات اللي غنخرجوا منهم 4 الاشكال بعجينه وحده وبمذاق مختلف عن الاخر. خليكم معايا نشوفوا طريقه التحضير. غادي نحتاجوا الكيلو ديال الدقيق اللين النوعيه الممتازه، شويه ديال الملحه ابزار والخرقوم، معلقه ديال بيكنج باودر، دانون طبيعي، كاس الزيت، كاس الحليب، شويه د الربيع، 4 الفرماجات عاديين، ومعلقه كبيره ديال الخردل، وكاس د الماء كبير. غادي نبداو على بركه الله. غادي نديرو كاس ديال الزيت غنضيفوه على الطحين، غنضيف ليه معلقه صغيره ديال الملحه ومع وراس المعلقه ديال الابزار. كنضيفو كل شيء في الاول. كنديرو معلقه ديال البيكنج باودر، معلقه صغيره، كنضيف الفرماج، مقادير اللي متوفره في كل بيت. وكنبداو نجمعو دابا هاد الشيء مع الدقيق شويه بشويه. كنقدروا نضيفو حتى بيضه باش تخليه لنا مقرمش مزيان. وكنبداو نضيفو الحليب شويه بشويه. كاس د العنبه تقريبا ما كاملش. وكنجمعوا هذا الشيء مزيان. كنحربلوه بيدينا باش الخليط يتجمع مزيان مع الدقيق. ودابا كنديرو دانون طبيعي، ياغورت عادي، وكنبداو نجمعو بالماء شويه بشويه. ما كنضيفوش الماء في دقه، كنبداو نخويو شويه بشويه حتى كنجمعوا العجينه. كي كتشوفوا معايا بديت كتجمع العجينه. غادي نضيف شويه ديال الماء اللي بقى ليا باش ما كتجينيش قاصحه. نحاولوا ما نخليوش العجينه قاصحه بزاف. وصافي كنبدا نجمعها هكايا.
غنضيف دابا نص معلقه صغيره ديال الخرقوم، غادي ندير لها قطيره ديال الماء باش تطلق ليا، وغنزيد عليها الربيع اللي كان بقى لنا والخردل، وغادي نبدا نجمع هادشي كنخلطو مع العجينه مزيان. كتشوفوا العجينه كتكون خفيفه، كندلكوها غير شويه باش داكشي داك المقادير كتمتزج لينا مع العجينه كي كتشوفوا. كنخليها خفيفه، ودابا غادي نبدا نقسمها على 4 القطع. كي كتشوفوا هاني قسمتها على 4. غادي ناخذ القطعه الاولى، العجين الاولى غادي نطلقها مزيان بالدلاك، كنحاولوا نسرحوها مزيان بالدلاك ما نخليوهاش غليظه. كي كتشوفوا قطعت لها الجناب. دابا غادي ناخذوا الصلصه ديال الزيتون، صوص الزيتون اللي غادي نخلي لكم طريقه التحضير ديالها في صندوق الوصف. كتجي فيها مذاق زوين بزاف. غادي ناخذوا دابا الجناب الاطراف كي كتشوفوا، وكنبداو نلويو بهذه الطريقه شويه بشويه كنمشيو. صافي كناخذ دابا سكين كنقطع العجينه كي كتشوفوا هكايا. كنحاول نزيرها باش ما تبقاش مرفوفه. غناخذ دابا الطبسيل اللي غادي نديرو فيها وندخلوها الفريغو. غادي ندخلوها الفريغو تجمد، وغادي ناخذوا الكره الثانيه والعجين الثانيه غنديروا ليها الزعتر. انا درت هنا معلقه كبيره ديال الزعتر، وكنبداو ندلكو مزيان هاد العجينه حتى كيمتزج لنا الزعتر مزيان مع العجينه وكيطلق داك اللون ديالو. كي كتشوفوا نتوما طلق داك اللون الخضيضر ديالو. غناخذوا الكره الثالثه او العجين الثالثه نديروا ليها فرماجه، فص ديال الثومه محكوك، ومعلقه صغيره ديال الخردل، وغادي نعجنوها حتى هي. غادي نجمعوها من هادشي المقادير مع العجينه. كندلكوها مزيان.
غادي نجمعوها ونحيدوها. غادي ناخدو الكره الاخيره او العجينه الاخيره اللي بقات لينا، غنديروا ليها شويه ديال الهريسه، فلفله حمراء، وشويه ديال كيتشوب، صلصه الكيتشوب. كنخلطوهم كاملين وتنديروها في الوسط هكايا، وتنبداو نعجنو، تنبداو نمزجوها مع وتنبداو نجمعو فيها هكايا. غادي ناخد العجينه الكره الثانيه او العجينه الثانيه اللي درنا لها الزعتر، غادي نطلقها بالدلاك، غنسرحها بالدلاك مزيان. كنثبتو على الجناب باش ما كيبقاوش منفوخين غلاظ. غادي ناخد دابا الجرار، كي كتشوفوا كنقطعهم على مثلثات، على اشكال مثلثه. طريقه سهله. غادي ناخد اول مثلث كي كتشوفوا كنلويوه، غادي ناخد الثاني، ها نتوما كناخدو من التحت وكنلويوه على الطريقه معاكسه. غادي ناخد العجينه الثالثه اللي درنا فيها الفرماج والخردل، غادي نطلقها حتى هي، كنسرحها حتى هي بالدلاك بنفس الطريقه اللي درت العجينه اللي قبل. كي كتشوفوا سرحتها كنرققوها مزيان، خاصها تكون رقيقه. كناخذوا الجرار وتنبداو نقطعوا هاد الجوانب اللي ما مقاداش. غادي نقطعوها لشرائط طوال بهذه الطريقه، وكنبداو عاوتاني نقطعو في النص باش يجيونا احجام مستطيله. غناخدو الاولى، هانتوما تشوفوا معايا كنجمع لها غير الجناب من الوسط بحال هذا الشكل. كناخدو غير الجناب، غير الوسطاني هكايا من الجناب كنتكوهم في الوسط على هذا الشكل هذا. هانتوما كيجي على شكل بابيو، كناخدوها غير الجنيبات وكنجمعوهم بهذه الطريقه، كيجي على شكل بابيو، كيجي مزيون. كنستمروا بنفس العمليه وغنمشيو نصوبوا العجينه الرابعه اللي بقات لينا، اللي درنا فيها الهريسه والكيتشوب. كنسرحوها مزيان حتى هي، كنخليوها رقيقه كي كتشوفوا، كنرققوها مزيان. وكناخذوا الجرار كنقطعوا الجوانب كيف ديما، كنحيدوا اللي ما مقادش باش تبقى لنا العجينه مقاده، وغنقطعوها لشرائط رقيقه كي كتشوفوا. كنحاولوا ما نغلظوهمش باش يبقاو لنا رقاق، وكنبداو حتى هما نقسموهم في النص باش يجيونا اشكال مستطيله. كناخدو من الراس وكنلويوهم بهذه الطريقه بحال شي فيس كنلويوهم بهذه الطريقه هذه ساهله. كيجيو بحال شكل ديال السيجار طويول وحار، كيجيو زوينين بزاف. غنمشيو للعجينه اللي درنا الفريغو الاولى، بعد ما جمدت غنخرجوها
غنبقاو نقطعوها على هذا الشكل هذا. هانتوما شوفوا كي كيجيو، غادي نقطعوها كنحاولوا نسربيو. هادو هما الاشكال اللي صوبنا، كنتمنى يعجبوكم، وما تنسوش ديما تشجعونا باللي لايك ديالكم. خليتكم على خير.